السلام عليكم شباب. طبعا قبل بداية الفيديو لا تنسون تخلون لايك لهذا الفيديو، تشتركون بالقناة وتتابعون الفيديو للأخير حتى تفهمون الخبر زين. عندنا الخبر اليوم يقول: لجنة التربية النيابية تصوت على الدخول الشامل للدور الثاني. طبعا شباب، يعني حتى نوضح هذا الخبر، انه الدخول الشامل للدور الثاني يعني الطلاب اللي ما دخلت تمتحن ويا الدور الثاني. وخلينا نوضح لكم الخبر اكثر. الموضوع تم التصويت عليه من لجنة التربية النيابية. لجنة التربية النيابية اللي بالبرلمان وافقت عليه. هذا تصويت مبدئي، نحال الموضوع الى هيئة الرأي وننتظر، لازم هيئة الرأي توافق حتى يصير الموضوع دخول شامل. طبعا احنا نتمنى من هيئة الرأي توافق، نتمنى من رئيس الوزراء الجديد السيد علي الزيدي يوافق، نتمنى من وزير التربية يوافق. هذول الطلاب يحتاجون دخول شامل حتى دور ثاني، حتى ينجحون ويخلصون، وان شاء الله ربي يوفق كل الطلاب وربي ينجح كل الطلاب، وان شاء الله كل التوفيق لكم. تحياتي.